عليكم خويا، رمز الميزان شنو كيعني؟ الميزان. فهمتيني؟ هو العدالة والانصاف، يعني هما هاد les termes هادو اللي كنقول لها. نعم، شكرا. رمز الميزان شعار ديالنا هنايا، شعار كنموتوا عليه. الميزان هو راه مكيال في الحقيقه. طبعا الميزان كيعني الانصاف، كيعني العدل، كيعني الاستقامه، كيعني الوفاء. طبعا هما الشعارات اللي الان هو رفعهم حزب الاستقلال طبيعة الحال منذ التاسيس ديالو الى الان. ورمز الميزان رمز المصداقية، الثقة، الشعب والقرب من الشعب والنضال من أجل الوطن وحب الوطن والقضية المغربية. العدالة والديمقراطية والتعادليه وكاع المبادئ ديال حزب الاستقلال كتعنيها لرمز الميزان. التوازن، بركه.